Bonjour tout le monde et bienvenue dans une nouvelle vidéo. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشوفوا لي 10 الاسئله اللي كنا خلينا داك النهار في لي زيكزام تاع لومبريولوجي. فقررت غنحاول ندير معكم هاد العشرة الكيستيون اللي بقاو. فكيف ما كتعرفوا ان لومبريولوجي خاصكم تجمعوا معلومات عليه بزاف، وانها كتحط في على شكل كيو سي ام، وانه كيف ما قالوا لنا في السؤال فقال لك راه عندك جوج اقتراحات اللي صحاح، ولا مثلا يقدروا يقولوا لك كوشي لا او لي كاز. فحتى هذا كيدل ان كاين يعني اما سؤال واحد اللي صحيح اما بزاف، ولا قال لك كلشي لا كاز فهذا كيدل على انه كاين اقتراح واحد اللي صحيح. فبالنسبه للكيو سي ام راه كيعاون شويه بنادم، كاين اللي كيقمر كما كتقولوا هذيك القضيه ديال التقمار، كاين اللي كتصدق لي يعني كتجيب غير هذيك 7 8 وتكون مثلا خدمتي في لي موديل اخرين كتكومبوزي. ولكن راه كاين بعض يعني بعض لي فاكولتي راه كيعطيك مثلا سؤال مباشره، مثلا شنو هي لا ريبرودكسيون اسكسيي، شنو يعطيني الديفينيسيون ديال لا ريبرودكسيون اسكسيي، شنو هو لا فيكونداسيون اكسترن الى غير ذلك. المهم نتوما خاصك تكون فهمتي، خاصك تكون تحفظ ودير هذا الشيء. يعني المهم على عموم كل فاكولتي كيفاش كتحط لي زيكزام ديالها. كنا بقينا في الكيستيون 11، فغنشوفوا لي زاباراي جينيتو مال اي فيميل. فعندنا لا بروميير الشرح الاول كذلك. فعندنا لي ليكيد سيمينال اي سيكريتي بار لا بروستات. وعندنا لي جوناد masculins sont les testicules. وعندنا l'endomètre se trouve dans le pavillon. عندنا les testicules sont des glandes. وعندنا les testicules sécrétant les oestrogènes et le progestérone. فبالنسبة للاقتراح الصحيح في هاد 11 فعندنا بي اي دي. بي اي دي بي اللي هي لي غوناد ماسكولين سون لي تيستيكول، وعندنا دي لي تيستيكول سون دي غلوند. فهادو هما اللي صحاح. نشوفو كيسيون 12. لا سبيرماتوجينيز فهادي شفناها في الكور. لي سبيرماتوجينوز فكتكون عندنا كما كنشوفو هنا لي سيليل دو اللايدج ف سون دي سيلول دو سوتيان، يعني هما واحد الخلايا للدعم هاد اللايدج. نشوفو لا كيسيون بي. ف لي سبيرماتوجيني سون دي سيلول سوش. ف لي سبيرماتيد سون ا ان كروموزوم. Ou les spermatides sont à deux de chromosomes. Les cellules, euh, les cellules de Sertoli sécrétant la, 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 لا تستوستيرون. شوفوا شنو هما الاقتراحات اللي صحاح. فكما كتشوفوا فالاقتراح الصحيح فهو بي بطبيعه الحال والسي. لي سبيرماتوجينيز سون دي سيلول سوش فهذا صحيح. وعندنا سي لي سبيرماتيد سون ان كروموزوم. شوفوا لوفوجينيز فعطينا هاد الاقتراحات. فعطينا الميوز اي اون ايطاب دو لا ميتوز. فهاد الميوز والميتوز راه غادي تقراوهم في البارتي الثانيه ديال لا بيولوجي سيلولار، راه مازال ما درتهاش لكم. فهادو كيكون غير داكشي يعني ديال الباك، راه شي حاجه سهله، والاكثر كيركزوا على الخططات اللي شي ما تم. المهم راه مازال ما درتهاش معكم، فانا داروا معكم الاساتذه ما كرهناش. لا ميوز اي اون ايطاب دو لا ميتوز. فكيف ما كتعرفوا ان الميتوز والميوز فهما يعني راه مختلفين. الميوز راه ماشي هو الميتوز. وهاد يعني لا كيسيون راه باينه خاطئه، يعني شي حوايج كيبغيو يدوخوكم بهم. المهم حنا مازال ما شفناش الاقتراحات اللي صحاح. لو فوجينيز دي بوت بوندونت لا في امبريونير. وعندنا لوفوزيت اي دوزين كروموزوم. وعندنا لوفوزيت اي ان دو كروموزوم. فالاجوبه اللي صحاح في لا كيسيون 13 فعندنا بي اللي هو لوفيجينيز دي بوش بوندونت لا في امبريونير. وعندنا كذلك لا كيسيون دي اللي هو لوفوزيت اي 1 اي 2 كروموزوم. صالي. نشوفوا لا كيسيون 14. لا فوليكولوجينيز. فعندنا هاد الاقتراحات ديالو. correspond au développement folliculaire, correspond au développement de l'ovaire. À la fin de la folliculogenèse, les spermatozoïdes sont matures.
à la fin de la folliculogenèse, l'ovocyte est ex- expulsé vers لو بافيلون. فراه ما كتبانش ليا الكتابه مزيان. المهم حاولوا نتوما تسمعوا غير الهضره شويه باش حتى راه حتى ما كتبانش ليا مزيان. eux ensemble de transformations que subit le follicule pour donner un ovaire mûr. فبالنسبة للاقتراح الصحيح فهو عندنا A et D. A et D correspond au développement folliculaire ou D كذلك à la fin de la folliculogenèse l'ovocyte est expulsé vers le pavillon. شوفوا كيستيون 15. بالنسبة لكيستيون 15 فعندنا لي ريغولاسيون هرمونال. بالنسبة لا ريغولاسيون هرمونال فعندنا les testostérone est sécrété par le cerveau. Les testostérone agit sur les caractères sexuels secondaires. La testostérone agit sur la production des spermatozoïdes. وعندنا le stradio agit sur la maturation de myomètres. وعندنا le stradiol n'a aucune fête sur l'utérus. فبالنسبة للكيستيون 15 فعندنا 15 فعندنا بي اس سي اللي هي لي تستوستيرون اجي سور لا كاركتير الى غير ذلك. وعندنا دي اللي هي لو تستيراديول اجي سور لا ماتوراسيون دو ميومتر. شوفوا الكيستيون اخرين. فبالنسبه للكيستيون 16 فعندنا لا فيكونداسيون. فعندنا اول اقتراح ان سبيرماتوزويد. فالفيكونداسيون راه كنا ديجا شفناه. Un spermatozoïde peut féconder plusieurs ovocytes. L'acrosome de spermatozoïde lui sert pour se déplacer dans la trompe utérine. La spermatozoïde doit traverser la zone lucide avant d'atteindre l'ovocyte. L'ovocyte termine sa myose après la fécondation. Après la fécondation, le zygote et un chromosome. فكيف ما كتعرفوا فلا فيكونداسيون فالجواب الصحيح هو كذلك سي اي دي. سي فلا سبيرماتوزويد doit traverser la zone pellucide avant d'atteindre l'ovocyte et دي كذلك l'ovocyte termine sa myose après la fécondation. شوفوا la question 17. La nidation chez la femme. La nidation chez la femme فإما كتكون suffit au 6e jour. جو بونس دابا غادي تجاوبوا غادي البنات المهم غيجاوبوا. الولاد ما عرفتش يقدروش يعرفوا. اما suffit au 6e jour, suffit très tôt au stade 4 plastomères, ou là lorsque l'endomètre lui donne le signal, ou suffit au stade blastula, ou suffit au stade morula. فبالنسبه للكيسيون 17 فعندنا لا كيسيون اللي باينه اللي هي هذه راه معروفه. سوفيت اسيزيام جور يعني 6 ايام راه معروفه يعني. المهم حاولوا تعرفوها. بالنسبه للبنات راهم عارفينها. وبالنسبه الجواب اللي غادي يكون غريب عليكم اللي هو الكيسيون كذلك. المهم عندنا الجواب اللي هو صحيح. وعندنا كذلك الجواب دي اللي هو سوفيت اوستاد بلاستولا. شوفوا لا كيسيون كذلك 18 la segmentation enfin de segmentation la morula est orientée pôle animal et pôle végétal. La segmentation démarre au stade 4 cellules. Au cours de la segmentation, les cellules sont appelées blastomères. Ou la segmentation démarre au stade 8 cellules. Au cours de la segmentation, l'endoderme est formé.
فبالنسبه للكيستيون 18 بالنسبه شنو هو لا سيغمونطاسيون، فعندنا ا اللي هو اونفان سيغمونطاسيون لا موريلا اي اورينتي بول انيمال اي بول فيجيتال، فهي صحيحه. وعندنا كذلك الكيستيون سي اللي هي او كور دو لا سيغمونطاسيون لي سيلول سون ابيلي بلاستومير. شوفوا لا كيستيون 19 19 لا شنو هي لا غاسترولاسيون، شنو هما الاقتراحات اللي صحاح فيها. عندنا اونفان دو غاسترولاسيون اي les différentes fils sont formés correspond à des mouvements cellulaires désordonnés. وعندنا enfin de gastrulation dit le mésoderme n'est pas encore formé. وعندنا كذلك le blastocoèle a disparu. وعندنا pendant la gastrulation les plastropores et l'archentéron se formant. فبالنسبة الاقتراح الصحيح في 19 فعندنا هو أ اللي هو enfin gastrulation. وعندنا كذلك كيستيون او اللي هو pendant la gastrulation دو بلاستوبور. بالنسبة للكيستيون الأخيرة اللي هي 20 لورغانوجينيز شنو هي، فهي واش شي لورسين لو بلاستوبور دوفيان لانوس، ولا شي لورسان لو بلاستوبور دون لو سبيكول، ولا chez leur sein, l'archentéron s'ouvre sur la bouche. وعندنا chez les vertébrés l'endoderme dans le système nerveux, chez les vertébrés l'ectoderme dans les muscles. فبالنسبة للكيستيون 20 اللي صحيح فيها فهو لا كيستيون أ chez leur sein le plastopore devient l'anus، وكذلك اقتراح سي اللي هو chez leur sein l'archentéron s'ouvre sur la bouche. كانت هذه هي نهاية الفيديو. فبالنسبة سالينا هاد لي زيكزام، كيف ما كتشوفوا راه شي حاجة بسيطة في لومبريولوجي. حاولوا تعقلوا على هاد الكيستيون اللي عطيتكم. فالفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا كذلك لا بيولوجي سيلولار، فغادي نشوفوا لا بيولوجي سيلولار كذلك والشيمي جينيرال. الشيمي جينيرال اللي قررت حطيت لكم واحد لي زيكزام شنو درت فيه، فخديت منه دي زيكزيرسيس من لي فاكولتي اللي هما مختلفين، يعني باش يكون واحد شويه الاختلاف. فما كان ما كنقدرش يعني من الاحسن نخدم معكم في ورقه وستيلو وكنشرح لكم هذه منين جات هذه منين جات بحال هكا. مثلا ملي كيكون البي دي اف بحال هكا راه ما كان، المهم غير كنحاول نوصل لكم الفكره لحقاش ما كاينش الوقت. المهم حاولوا، نتمنىكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو القناه مع صحابكم، وبون كوراج ان شاء الله، والله يسر لكم. وراه ما تنساوش دوزوا الانستغرام، راه كنحطوا فيه دي شيما دي تمارين دي زيكزيرسيس اللي هما تري امبورطون، والله يسهل عليكم ان شاء الله.